السلام عليكم. شوف، ما كاينيش هنا، كيدير فكت هنا و الماكينة sèche كيديرها. ما كاينيش حياء، ما كاينيش حياء. موت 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 موت. السلام عليكم، يوم الحد، لبس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ كداز نهارك؟ شنو درتي؟ شنو كليتي؟ شنو تعلمتي؟ نهار كيفاش قلت لكم البارح، فقت اخويا وانا الولدي، جيت في الجبل مع الاصدقاء دياله، ويوم كاملين، يوم كامل ما خديش هنا. فقت خويا وانا وخصني كتسيب، ديرت النفتار، او من بعد غادي خصني ندير غدا، كتاب الغدا وحتى العيشة بعد شوية. ونهار عندي أكتر وقت، أكتر طاقة في الداري، حتى ما نمتش بكري و ماشي بكري. علاش ما عنديش الوقت؟ علاش؟ عندي وقت، عندي وقت. فقت، خصني نعس كتر، و غدا غادي كنحاول نمشي في الجبل. يلا ماشي ناس مع مثل بزاف. التابلت ديالي ما خدميش. انا درت ال système opératif جديد وخصني حيتاش يصحح التابلت ديالي. انا خصني système opératif جديد في الكمبيوتر. انا درتها ودابا ما خدميش. انا كنحاول في المحل، خد التابلت ديالي في المحل، خشوف يلا هما كيقدر يصحح. الأحسن حيتاش اليوم الثلاثاء غادي نسافر في الجزائر، ماشي جزائرية، ماشي بلد، ماشي جار ديال المغرب، لا، الجزائري من مدينة ديالنا. خصني خد ال bateau حيتاش وصل فيها، وصل فيها. والأحسن، داكشي الأحسن، أنا فاش أنا غادي نمشي المكان اللي أشوف الناس آخرين ديال الشركة وإحنا غادي نسافر بعض. فاش قبل داكشي، يلا مع التابلت في المخلة، وفاش أنا يرجع، صح، فاش يرجع في اليوم الجمعة، يلا كل شي بخير، قدر تشوفها وباخدها تاني. إيه، ما عرفتش، ما عنديش الصبر حيتاش ما نمتش مزيان. أنا نمت في الساعة 3، ويلي، نمت معت بزاف، الساعة 3 وصحيت الساعة 9، فقت 6 ساعات، مش كفاية. وما عرفتش فكرة مزيان ولا لا، لو غادي الناس اليوم، ما عرفتش، ما عنديش فكرة ولا. فكنت كنهضر مع صاحبي نهار من شحال هادي ما شفتش. هي مشغولة مش في الخدمة، في كنقرا في الامتحانات في الجمعة، وكنهضر معها سهل حيتاش فهمتيني مزيان، وكنهضر بشوية وفهمها ويشرح الحاجات، داكشي مزيان، وحتى كنستخدم شوية كلمات français. كلشي بخير. ايه، شنو اخر؟ ما كاينش ياش. okay، فيديو مش طويلة حيتاش البارح انا درت الفيديو في الدارجة، فيديو في الايطالي، فيديو في الروسي، كل في الطوموبيل. داكشي نهار عندي اكثر وقت كنهضر مع الناس في الساعة، ساعة ساعة. انا كنت هكاك ساعة كنهضر، ساعة كنهضر، ساعة ساعة، خمسة مرات نهار. دابا انا فقت فتحت ال room في الساعة 1، ودابا غادي نمشي. شكرا بزاف، بسلامة.